أنا محمد أبو جبل. من طرعان. عمري 31 سنة. الحمد لله بهاي المرحلة أنا بعد اللي نص سنة للدكتوراه، أنا وإخلاص مرتي تقريبا في نفس المرحلة وبالدكتوراه. بالأساس اللي إحنا اللي بنعمله في المختبر تاعنا هو بنفحص ظواهر طبيعية بتصير. شو اللي بخلي إنه الجسيم هذا مثلا يروح لهاي الجهة مش لهاي الجهة، كيف إحنا نقدر نتحكم فيه، نستغلها لأنه تصير طرق لتصنيع أشياء معينة. أبوي اشتغل حياته في مجال البناء، أمي كانت ربة منزل. بالنسبة إلي كانت كثير حلوة المدرسة، مش بديش أقول لك كنت أحب التعليم كثير. والجملة المشهورة اللي كان دائما المعلم أو المعلم يقولوها لأهلي إنه ذكي بس مهمل. أنا ضد إنه الولد لما بروح المدرسة إنه كل إشي لازم يعمله هو بس ادرس واكتب وتكون لازم تجيب 100، وهذا المهم. التجارب اللي بناخذها بعد 12 سنة جوية المدرسة وبرية المدرسة هي أهم، وهي اللي بالآخر بتكون الشخصية. في البداية مرحلة الثانوية كنت أقول إن أنظر على التخنيون، بس أقول لك إنه كنت مسكر على موضوع واحد وهو اللي أتعلمه. لا، ما كانش هيك عندي الإشي. عندك ميول فيش عندك ميول، يعني يا بدك تتعلم دكتور يا بدك تصير مهندس. حتى إذا تجرأت وحكيت على مواضيع ثانية فراح يقولوا لك يعني على الفاضي أنت رح تتعلم هذا الموضوع مش رح تشتغل فيه. رحنا أكثر من جامعة بصراحة، كانوا يودونا يفرجونا كيف بيتعلموا وين الجامعة وشو بيساووا بالجامعة. بس لما اجيت على التخنيون حسيت شيء ثاني، يعني حسيت في شيء هون بربطني أكثر، يمكن عشان البلد كمان أنا بحب حيفا. يعني أنا بعد ما خلصت 12 قعدت 3 سنين تبلش التعليم. السنة الأولى زي غيري كنت مفكر أقعد سنة وخلص، يعني بعد السنة بتخلص أبلش تعليم. طبعا كمان هاي السنة لأنه فيها كنا نتعلم بسيكومتري ونعمل امتحان ولازم نشتغل ونضب شوية مصاري. يعني بعد ما خلصت السنة الأولى ما قدرتش أفوت ولا بعد الثانية، وحتى كان في ممكن كمان الثالثة ما أفوتش. السبب أكثر كان اقتصادي بصراحة. يعني لما رجعت شوي تفرجت على الفترة، أكثر فترة أثرت علي على شخصيتي بهذيك الفترة هي هاي ال3 سنين. بهاي 3 سنين غير اني كنت اشتغل، كملت اتطوع بجمعيات مؤسسات زي حقوق الانسان زي حركات شبابية. شكلت مجموعة شبابية عنا في البلد اللي انا كنت مرشد عليها. كثير عملت موسيقى بهاي الفترة. كل محل شغل هو كان يعطيك خبرات من كيف تتعاملي مع المسؤول عنك. الاشي الثاني اللي هو لا يقل أهمية هي الشغل في مجموعات. فيها تعلمت كيف أعطي لغيري يحكي وكيف أخلي غيري يسمعني. تعلمت فيها كيف أنا ممكن أقود مجموعة، أوصل لناس فكرة معينة اللي هاي اليوم إحنا بنعرف قيمتها لما نبلش بالتعليم هون. بالتقنيون سنة أولى هي صعبة حتى للطلاب اللي بيجوا بيكونوا متفوقين. أنا شخصيا الصعوبات تاعتي كانت بأنه كنت لازم أستكمل مواد كانت نقصتني. صعوبات غير انه من ناحية تعليمية، في كمان من الصعوبات المادية. الفضل لأهلي يعني انهم قدروا يساعدوني بقديش بيقدروا بهاي الفترة. بالسنة الأولى بالسمستر الأول نفوت على محاضرة، في طلاب اللي هن بعدهم بحياتهم ما عملوش محادثة بالعبري. ضيفي لهذا الاشي انه انت بتحكي قدام بالنسبة لنا بروفيسور محاضر له احترامه، يعني ممنوع تغلط معه. فكل هاي المخاوف وانك انت فايت على بيئة جديدة، انت بتعرف شو ردة فعله رح تكون اذا سألته سؤال. يمكن سؤالي يكون غبي، يمكن سؤال يمكن ما اعرفش احكي السؤال منيح بالعبري، ما اعرفش اشرح نفسي بالمنيح بالعبري. باخر سنة باللقب الاول كان في كورس اسمه بحث نهائي او محكار جمار عندنا بسموه بالفاكولتا، اللي فيه انت بتندمج بفريق ابحاث وبتحاول تعمل لو بحث صغير. طلبت من البروفيسور حسام حايك اني اكون عنده بالمجموعة واعمل بحث. بلشت افهم شو يعني انت شو بتساوي بالبحث، وفهمت انه ايش انا بعمله هو بيشبه كثير شو لازم تعمل باللقب الثاني. وانا باللقب الاول ما كانش في حدا يشرح لي اصلا شو يعني لقب ثاني. باللقب الثاني المسؤوليه بتصير اكثر شخصيه. الطريقه اللي هن بيقيسوا فيها مدى نجاحك في هذا اللقب هو بحث، قديش انت تقدمتي في بحثك وشو النتائج اللي كانت عندك. لانه انت هون بتعمل اشي اللي المفروض يكون ما نعملش، يعني انت بتعمل بحث اللي هو ما حداش عمله.
خلصت الطائر الشيني، اللقب الثاني قدرت أنشر مقالة علمية. الإشي حفزني إن أنا بدي أكثر. مرحلة اللقب الثاني واللقب الثالث في شرطين أساسيات. في معدل منيح لازم يكون معك. الإشي الثاني هو إنك تلاقي موجه. أنت عشان تلاقي موجه أنت بتحكي على بالآخر علاقة شخصية. يعني أنت بدك تيجي تحكي مع بروفيسور وتقول له أنا حاب أعمل لقب ثاني عندك، هو طبعا بيعمل معك مقابلة قديش عندك قدرات عن جد إنك تكون في لقب ثاني أو لقب ثالث، وعلى الأساس هو بوافق. بالمرحلة الدكتوراه كمان بتطلعوا على شو كان رصيدك في البحث في اللقب الثاني. في كمان في امتحان بيقولوا له امتحان قبول. الامتحان القبول هذا بيكون بعد بسنة من لما انت تبلش اللقب الثالث، والهدف من هاي السنة ان هن يعطوك وقت اللي انت تقدر تبني نقدر نسميه سؤال البحث. يعني بالاساس انت لازم تلاقي اول اشي شخصي، بدك تلاقي فريق ابحاث اللي بيشتغل على موضوع اللي هو بشدك. انشديت اكثر واكثر حتى للعلوم اللي هي اكثر اساسيه نظريه مش تطبيقيه. طبعا كان في المخاوف ان اكمل لقب ثالث. فرص العمل بعد لقب ثالث هي مش نفسها بعد لقب ثاني ولا اول. يعني انا بقدرش انكر انه لو اني بدي اتعلم واعيش عيلتي ومعيش مصاري اقدر اقوم بعيلتي ما كنتش رح اقدر اعمل اشي. صح في فرص عمل معينة راح تقل، لكن كمان في مجالات ثانية بتنفتح قدامي. أنا مختبر نعمل فيه تجارب. المجموعة هي مكونة من أشخاص اللي قسم منهم بيشتغل مثلا بس نظري، قسم منهم بيشتغل بس عملي بالتجارب بالمختبر. وأنا صراحة بين لبين أي مجال ممكن تختاره وانت تكون مبسوط فيه وتبدع فيه، هو أحسن منك أنت تروح على مجال وأنت مش عارف تتواصل معه. الألقاب العليا يعني لقب ثاني وثالث بيفتح راسنا. بتصير عندك نظرة لكل الأمور اللي حواليك بطريقة ثانية، وبتصير تسمح لحالك تفكر بأشياء اللي يمكن ما كنتش تفكر فيها زمان. حتى لو في موضوع اللي ممكن ما يكونش فيه له فرص عمل كثير، بس إذا أنت عن جد بتحبه تعلمه، لأنك أنت عن جد رح تتميز فيه. وإذا أنت تميزت فيه فرصك لأنك تلاقي شغل راح تزيد. لأي واحد بفكر أو متحير إنه هل بنفع أتجوز وبنفع أكمل للقب ثاني أو ثالث ومحتار بين الاثنين، أنا بقول له إنه بقدر ياخذ الاثنين. اللي على الأقل في التخنيون هون إشي جدا متاح. يعني أنا اليوم بسكن هون في التخنيون، وهالإشي كثير بهون علي كمان من ناحية القرب على المحل الشغل، ومن ناحية كمان التكاليف. من ناحية اقتصادية في منح. اليوم أنا بالمراحل النهائية لأخلص اللقب الثالث في إمكانيات 2 أو 3. الأولى إسا إنه أكمل ما بعد الدكتوراه، بسموها بوست دكتوراه، وهذا هو المسار الأكاديمي أكثر. الإمكانية الثانية إنه أطلع لسوق العمل، والإمكانية الثالثة هو أجرب الجهتين. هاي اللي كيف بقولوا الحيرة الحلوة. يعني الإمكانيات الموجودة كلها حلوة، يعني فيش أحلى عن هيك يعني.